العربي وحتى للاجانب لحتى يشوفوا بلدنا قد ايه جميلة. يعني نحن مع بقعة ضوء بنكتشفها، بقعة ناقشه ما بتعطيك الحل، على الاقل ما يمكن هي. ممكن لو سمحت توضح لنا اكثر؟ راح اوضح لك يا ستي. مو هيك؟ باختصار يعني ناخذ على سبيل المثال ناخذ رياكشنات استاذ على جملة 4 2 4 3 2. في لوحات من اللوحات ان شاء الله اللي بتكون مميزة بالعمل. هون شوي، هلا اللوحة اللي عم نعملها انه الشيء له علاقة بمذيعه سياسية يعني، فان شاء الله بتكون ظريفة. وهي النظارات تبعها، فبس رح شيلهم مشان نكمل. ما عم بعرف احكي، حتى حالي مذيعه. هلا والله بصراحة انا يعني انا لهلا في كذا لوحة.